تقول لك كل هذا الحكي وبعدك تطق بحسين. شباب، كل هذا الحكي وبعدك تطق بحسين. تقول لك جسد لاهل الله مو لاهلك وترفس بيه. ذبحت المن بعد هذا الضحك. وخر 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 وخر. طقن قصصهن العلويات، عظم شافنك بوالدهن تطبر. قل له هذا حسين بيدك مو نخل صفصاف. الذبح بس طقه وحده، شمالك تهزر. تقول له الذباح، تقول له ميل حتى ذا مذبوح يحكي وياي. اشوفه سمع صوت اخته وبدا يكسر. ميل وصلن بنياته محترقات.